اذا جيتي على سيفورا وما تعرفين شنو تاخذين، تابع الفيديو للنهاية. تعالي شوفي شنو تاخذين واشياء تناسب بشرتك. اذا تودين tint طبيعي و glow، انصحك بهذا. وبالنسبة للبلاشرات ديور فد شي بنات، وين ما تشوفوه اخذوه. صراحة انا استخدم هذا، استخدمه للخدود واستخدمه للعيون هماتينا. حجاوب وياكم، استخدم هذا اللون، بجاوبه وياكم. شوفوا اللمعة. بحط اللون الثاني، لحظة. شوفوا الجمال. وتقدرون تستخدمونه highlight للخدود. شوف، طبعا جتني وحدة قالت لي لازم تاخذين اذن، رحت اخذت اذن، ما كنت اعرف انه ما يصير اصور بدون ما اخذ اذن. فحشوفكم باقي المنتجات. وحمر ماك تجنن، هذا احلى لون. تعالوا نجربه سوية. الجمال. وإذا تودون foundation يثبت لفترة طويلة ويناسب البشرات المختلطة، أنصحكم بنارس. عندهم هواية شغلات، هواية ألوان تناسب جميع البشرة. وأكيد ما ننسى تارت، عندهم ال concealer ثابت ويجنن، ينطيش طبقة واحدة تحت العين. وأكيد أحلى loose powder من هدى بيوتي يجنن. أنا عندي ال pink وعندي الطبيعي، هذا يجننن بنات، ثابت وتغطيته كلش حلوة. أكيد ال setting powder. وهذا ال look من بعد ما مكياجت من سيفورا، حطيت ال blush من ديور، واللمعة الإضاءة اللي هنا من ديور، والحمرة من ماك. اكتبولي بالتعليقات شنو تحبون اجاوب مرة ثانية. وبس حبيت اشارككم تجربتي، اشوفكم فيديو ثاني. Bye.